رب العالمين. طاقيتوني في واحد الفيديو بزاف على اساس باش نجربوا، جينا نجربوا هذا 100% مغربية اللي غتهنينا من هادوك اللي على بالي وبالك اللي على بالي وبالكم، يعني ماكدو KFC، زعما راه غنديروا لهم اشهار. يقدر ينافر ويلقاو اقبال كبير من عند المغاربة والدعم ديالو. اما البرجر اللي جربت عندهم كان احسن واحد كليت في حياتي، لا من الجودة ديال احسن واحد. لا من اللحم لا من البصل. انا بغينا ناخذ هذا البرجر هذا نشوفوه بهاد المواصفات هادو، وهاد الشاورما حتى هي. مارينا شوفوا دابا غادي نجربوا، خليكم معنا. نصيفط السيد اللي معايا غيجيب لي la commande باش يكون ديك التقييم على حقه طريقه وبما يرضي الله. جات الماكلة بعدا، شو الفريتش، ساندويتش برجر. نسيت ما قلت لكمش، هذاك البرجر اللي شفناه في الاشهار كاملين ديال ستيك د اللحم ما بقاش. دابا الساعة شو شحال الساعة؟ normalement 3:45، قال لك ما بقاش. و normalement تقول ما بقاش ستيك ديال اللحم صافي ديال فهمتيني، يعني مشكل انا بالنسبة لي. يعني déjà عرفتوا راسكم راه درتوا ليه واحد ال publicité اللي في تيك توك وفي الانستغرام وفيسبوك، خاص la quantité ديال ال produit تكون. ما يمكنش انا شفت انت كدير لي اشهار لواحد ال produit وانا نجي نسول هذيك ال produit تقول لي ما بقاش، فهمتيني؟ يعني باش تعطيني produit واحد اخر ما يمكنش. دابا هذا مشكل. ما نجربوا دابا هذا البرجر هذا مع بعض. جينا كيفاش كيجي. شوف ويا راسكم داكشي اللي غتشوفوه في الفيديو ديال الاشهارات ما عمركم غتشوفوه في الحقيقة. ها الحقيقة هادشي. صافي دابا ندوزو لمرحلة التذوق. هاد الكفشة هادي علاش؟ حيت ما طايباش مزيانه. انا نزيد نزومي عليها. خضرا ولا ماشي خضرا؟ ريت في crunchy لا علاقة. شوف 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 شوف. دابا ندوزو للشاورما. دخلنا عليكم بالله. شوف لي شوف شوف. اي هذا ماشي هو، شوف الخبز. شوف la quantité، نوريكم la quantité. ها الشاورما ديال crunchy. شوف الخبز. دخلنا لكم بالله كيطلع لك اشهار تما ضارب 180 الف كيلومتر باش تجي تضرب هاد الساندويتش تلقاه بحال هكا. شوف علاش كنقول لكم راه صاحبي. شوف الخبز. ما باقي ما هو الراس تقسم. اش غتقيم؟ كاين شي تقيم كثر من هكا راه باين العاد. هذا راه شمتي هذا هذا مازال هذا نقولوا حكا نديروا في هذاك الشيء ديال مستر كبيده، نضربوا حكا اللحم خضار بروتين نكذبوا على راسنا. ولكن هاد الضربة هادي بحال هكا صاحبي، ضرب شاورما بحال هكا. ملي نطقتو غينافس واحد الشركات عالمية، الشركات عالمية كديرش لك مطيشه بحال هكا، كديرش لك الراس ديال المطيشه شيه بالراس ديالها. كاينه machine كضرب بحال هكا كتحيد لك، ما كديرش لك هاد الشياطه هذيك الراس. امي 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 انا امي ملي كدير لي شلاضه وما كديرش لي هادي، عاد غنمشي للبلاصه نخلص فيها رزقي وغيديروا لي هذا الراس ديال ساندويتش شاورما. كنقولوا لواحد الانسان معلق السيخ ديال الشاورما راه اذا مشى spécialité شاورما، ما معلق السيخ ديال الشاورما كتشد الدجاج كديرو في الكريه وكتزيد ليه الملحة والبزار وكتعطيه بهاد ال quantité هذا. بشحال طاح ليا هادشي هذا؟ 30 درهم شاورما راه بلا boisson بلا داكشي ديالها بلا مسائل. برجر شو برجر شحال؟ 55 درهم. كاين les modes de cuisson، كاين bleu، كاين saignant، كاين à point، كاين à point plus، كاين bien cuit. هادي saignant. Normalement حنا العرب ما كناكلوش كفته saignant، كناكلو à point وانت طالع، à point، à point plus، bien cuit. مخلص 158 درهم والله ما شبعان، والله ما شبعان. هادشي كله باش كن كنوريكم زعما الحقيقة ديال شي حوايج وشي الزواق. اصاحبي راه الماكلة ما فيهاش الزواق، ما فيهاش ديك النفاق.